هذا البرنامج برعاية بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، ومن قرية الحرية بمركز ومدينة ديكرنس تابعة لمحافظة الدهلية، وفي افتتاح مقر الحركة الشعبية في حب مصر الجديد داخل القرية، ولنا لقاء معين مع الدكتور ممدوح عبد الحكيم، رئيس ومؤسس الحركة على مستوى الجمهورية. أهلا بك يا دكتور. اهلا بحضراتكم، اهلا بالساده المشاهدين وبشعب مصر الكريم. نبذة بقى يا دكتور عن الحركة وعن أهدافها، وإيه اللي الحركة بتدعم له وإيه اللي بتدعي له. الحركة الشعبية هي أحد الكيانات السياسية اللي تم تأسيسها بعد ثورتين عظيمتين، ثورة 25 يناير وثورة 30 يونيو. عندما وجدنا أن الحراك السياسي امتد في كل أرجاء المجتمع المصري، ولكن وجدنا أن هناك نزاعات سياسية امتدت في كل الكيانات بين الكيانات السياسية وبعضها، بل امتد صراع داخل الكيان الواحد، فانقسم الحزب الواحد إلى أكثر من اتجاه. رأينا أن الحركة الشعبية هي أن يكون لها اتجاه آخر، وهي تجميع كل الكيانات السياسية في كيان واحد، لأن الشارع المصري تسرطن بكثير من الأحزاب ومسمياتها المتكررة. يعني فوجئت لقيت أكثر من 40 حزب باسم حزب الثورة، حزب الثورة، غد الثورة، الثورة المصرية، الثورة المستمرة، الثورة الجديدة، برضه في حب مصر مش الأحزاب المترددة. فجينا كانت في الانتخابات اللي هي عقبة 25 يناير، كان المواطن رايح يحط صوته، بيقول لك انا رايح احط صوت الحزب كذا، يلاقي نفسه الحزب نفس الاسم بس حزب تاني، فمتعدده. راينا ان احنا نعمل كيان يوحد كل الكيانات الاخرى ديت المتعدده في داخل سقف واحد، وبرضه ان احنا نقدر نوحد الصف. فمن اهداف الحركه الشعبيه توحيد الصف. توحيد الصف ده يشمل اولا يشمل كل الأحزاب تبقى تحت هذا السقف، والحزب المتصارع ان احنا نعرف نوحده يعود لتكوينه الأساسي اللي هو من أجله تم التأسيس، بحيث نفض هذه النزاعات. برضو من أهداف الحركة الشعبية هي دعم مؤسسات الدولة، لأن احنا طبعا مش من المعقول أن تعمل الدولة في اتجاه والكيانات السياسية في اتجاه آخر. الكيان السياسي هو العمود الفقري من الحراك الشعبي ومن الجهات التنفيذية، من الجهات السيادية. لابد أن يكون في كيان سياسي قائم أن يكون ظاهرا لها. فاحنا قلنا أن احنا نعمل برضو دعما للمؤسسات، لأن برضو كانت في تلك الفترة كانت خرجت مجموعات مناهضة لمؤسسات الدولة ترفض المؤسسة العسكرية، تقول يسقط حكم العسكر. برضو طائفة تخرج تنهض من شكل القضاء، شكل الشرطة. احنا لابد ان يكون في كيان يدعم تلك المؤسسات حتى تقف الدولة على رجلها وتمر بمرحلة كانت من اهم مراحل الحياة لمصر. فكان من ضمن اهداف الحركة الشعبية ان تدعم مؤسسات الدولة، ان توحد الصف السياسي. قدرنا ان احنا نؤسس هذه الحركة. جت فكرة في دماغنا، اخترنا الاسم دي انها حركة يعني حراك شعبي، او حركة شعبية يعني حراك شعبي. لماذا؟ لحب مصر. لان كانت في الوقت ده كنا نسمع عن مسميات خطيرة تشيب منها الرؤوس، اللي هي كانوا يقول لك الاسلام هو الحل. قلنا لا، حب مصر هو الحل، لا حل اكتر من حب مصر، الاسلام للجميع. لما عرفنا نكون هذا الكيان تم تأسيسه، وخد قرار إشهار برقم 3702 في 9/8/2014. خدنا الانتخابات من قبل، والنهارده طبعا احنا بنستعد بقوة ان احنا نخوض الانتخابات المحليات على مستوى الجمهورية من خلال هذه الحركة التي انتشرت في كل أرجاء جمهورية مصر العربية. لنا مقرات في كل المحافظات، لنا أمانة في أسوان، لنا في الوادي الجديد، لنا في
مرسى مطروح، لنا في اسكندريه، لنا في دمياط، لنا مقر رئيسي في القاهره في شارع القصر العيني جنب روزا اليوسف بعد مجلس النواب 93 شارع القصر العيني. انضم للحركه كيانات سياسيه كبيره، احزاب كثيره تحالفت مع تحالفات كثيره. كل هؤلاء الاحزاب هي اعضاء في الحركه الشعبيه بكياناتها بصفاتها. لنا كيانات زي النقابات زي التحالفات. انضم للحركه رموز سياسيه زي الفريق سامي عنان، زي اللواء صلاح المعداوي محافظ الدقهلية السابق، زي برضو انضم اليها نواب حاليين زي النائب ايهاب السلاب، النائب سيد حجازي، النائب عبد العزيز الصبت من القليوبيه. انضم اليها نواب سابقون واخرهم امبارح فقط لا غير انضم النائب السيد الاتربي. انضم اليها احزاب متعدده واسماء شخصيات تنتمي لاحزاب ولكنها انتمت للحركه دون الاحزاب. للمقرات، المقر المفتوح النهارده داخل مركز ديكرنس في قريه تبع المركز ديكرنس، اول مقر اتفتح ولا في لا طبعا ده في مقرات كتيره في كل في مركز ديكرنس. طبعا فيه معانا المنسق العام لمركز ديكرنس الحاج رجاء عبده موجوده معانا من ابناء مركز ديكرنس، هي المنسق العام لمركز ديكرنس وتدير العمل في مركز ديكرنس. ونحن محيطين برضه ايضا لمركز منية النصر، عندنا اللواء احمد الخميسي اللي هو كان مرشحا، لا ده كان سكرتير عام محافظه وكان مأمور مركز وكان رئيس مجلس مدينه، هو في منية النصر. ومعنا من منية النصر الحاج ماجد سعد طه كان مرشحا، ومعنا حارس مرمى النادي الاسماعيلي من منية النصر من ابناء المنطقه. معنا اسماء رموز ثقيله يعني من كل وخاصه المنطقه دي بصراحه مكتظه. رؤيتك بقى في المحليات القادمه؟ والله المحليات القادمه نحن مستعدون اليها. شاركت الحركه الشعبيه في حب مصر في صياغه القانون، وشاركنا حضرنا في مجلس النواب عندما طرح مشروع قانون المحليات، وكان المكتب الفني ونائب رئيس الحركه وفد برئاستي شاركنا في صياغه القانون، واعترضنا على مواد كثيره من المواد التي طرحت او اللي عرضت علينا في القانون، ومنها اهم ماده اللي انا اعترضت عليها بقوه تنطبق لتلك المنطقه، ان المنطقه اللي احنا فيها ديت فيها بلدان كثيره ما فيهاش شيء من المواطنين الاقباط، ولكن الماده 180 من الدستور اجبرتنا ان يكون هناك تمثيل مماثل لكل قائمه للاقباط. واحنا نعلم ان المنطقه اللي احنا عايشين فيها كثير من البلدان ما فيهاش اقباط. فانا اعترضت بقوه بان ازاي هتكون كيف تكون دستوريه القائمه ديت في البلاد اللي ما فيهاش اقباط. فكان وقت ذلك احمد زكي بدر وزير التنميه المحليه رد عليه في مجلس النواب وقال انا ما عنديش بلاد فيها اقباط، كل البلدان فيها اقباط. وكان حاضر في هذا الاجتماع في مجلس النواب النائب محمود نبيه نائب منية النصر، وكان وقت ذلك المحافظ حسام الدين الامام السابق حاضر. قلت له محافظ الاقليم موجود ونائب الدائره موجود وموجود في نفس المكان ده بلدان ما فيهاش اقباط واعتراض، وكانت اعتراضاتي الحمد لله مسجله في المضبطه وعيدت صياغتها. كنت معترضا بشده باسم الحركه الشعبيه في مجلس النواب على تخفيض عدد مقاعد المجلس المحلي للقريه من 24 الى 8. قلنا هل ال8 دول هيبقوا مجلس ام لجنه؟ تم نظر هذه الملحوظه وتم رفع العدد من 8 الى 16 في مشروع القانون الجديد اللي هيعرض على النواب، ولكني سأسجل اعتراضا آخر لهذا العدد، لأن العدد كان مجلس محل القرية 24 مع ازدياد الكثافة السكانية وعدد السكان وعدد المواطنين مع تثقيف الشعب بعد ثورتين عظيمتين تثقيفا سياسيا. أصبحت المرأة في المنزل تجيد السياسة بطلاقة، الشاب في الشارع يجيد السياسة بطلاقة. اتلغى مجلس الشورى وأبقى مجلس واحد المجالس النيابية
كانت حجرتين، مجلس شعب ومجلس شورى، أصبحت حجرة واحدة اللي وهي مجلس النواب. هل بعد إلغاء حجرة منهم، وهل بعد تثقيف الشارع كله سياسيا، وهل بعد ازدياد السكان ينخفض المجلس من 24 إلى 16؟ اعترضت بقوة، سأعترض مرة أخرى، وإن تم الموافقة على هذا المشروع سأطعن فيه أمام القضاء ليرفض، لأن يجب أن يكون ال 24 34 أو 50 يضاعف ولا يقل. فكنا مشاركين بقوة ولنا بصمات. استدعتنا القنوات الفضائية، تحدثنا عن الحركة، شاركنا باسم الحركة في تكريم أسر الشهداء في 30/6 اللي فاتت، وفي 25 يناير الماضي كرمنا برضو الأم المثالية في عيد الأم اللي فات. بنشارك في كل المناسبات، متواجدين. الحركة الشعبية هنا في الدقهلية كانت منظمة جيدة في احتفالات الدقهلية في عيدها القومي. في نهاية لقائنا معاك احنا سعداء بيك وسعداء بلقائنا، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح المستمر ان شاء الله. شكرا يا فندم، وكل سنة وانت طيب. شكرا. تشرفوا في المكتب، اعملكم في المكتب، عايزينها يكونوا المسؤولين هنا يبقوا هنا ويضربوكم بشرط ان يكون انتم اللي عندكم الاستعداد. لكن لو قعدنا كل منا على كرسي مكان وقال عاوزين خدمات، والله دي حاجه بتتعمل من طريق الفرد لوحده، ولا المسؤول لوحده يقدر يعمل. المسؤول لو ما لقاش اللي يحركه مش هيتحرك، المسؤول لو ما لقاش اللي يخوفه مش هيشتغل. طب انتوا قاعدين ليه في مكان؟ شكلوا لجان. انا عن نفسي بصفتي امينا عام لحزب حقوق الانسان كما قدمني زميلي الاستاذ لطفي، وبصفتي رئيس الحركه الشعبيه، انا على تم استعداد في هذه القريه. هنشكل لجنه انتوا اللي هتشكلوها في بلدكم، هتكون معنيه بخدمات المواطنين في المنطقه، وبالتعاون مع السيده الفضيله الاستاذه رجاء امين المركز، ممثلتنا في مركز ديكرنس، والحاج ماجد. اللجنه دي هتكون مسؤوله بخدمه المنطقه. مكتبي في المنصورة مفتوح 24 ساعة، ما تتقفلش. تليفوناتي ما تتقفلش. هعمل لكم رقم في التليفون، جهزوا ورقة وقلم اقول لكم، لأن الكروت اللي مش هكفش لكم، اللي عاوزني يحتاج يلاقيني. اللجنة دي هتجمع اللجنة. وعلى فكرة بقول الكلام ده أنا مش ابن الدايرة عشان أنا مترشح وجاي عن طبعا في أصوات عندكم. انت على دماغنا. لا الله يبارك فيك. ممكن انت واحد يقول انا بس سمعت الكلام ده كتير ايام مجلس النواب، ده الكلام ده كانوا بيقولوا عشان عايز اصوات. انا من القاس ماشي ابن الدايره عشان تقول جايه بالاصوات، والوفد اللي جاي معايا ما فيهوش ولا واحد من ابناء الدايره اللي الحاجه رجعت ما تنجحهاش لو انتوا مش عايزين تنجحوا. انتوا بحضراتكم المكتبي مفتوح. اللجنه اللي هتختاروها منكم فيكم يا تتصلوا بالاستاذه رجاء يا تتصلوا بيا في اي وقت. ان قصرت هي هغيرها تاني يوم، والله العظيم اتاثر بطرف في حقكم لما اغيرها تاني يوم. المكتب مفتوح. هديكم تقولوا احنا عايزين طلب النهارده من الصحه، هطلع معاكم موضوع وزاره الصحه. لكن انتوا هتختاروه عايزين طلب من المحافظ، هطلع معاكم مكتب المحافظ. عايزين من الشلال هسافر معاك، مش هتهرب. لو ريحتوني يوم يبقى ذنبي بذنبكم. انا اللي بقول لكم تعبوني من تاريخ النهارده. جاهزين بالورقه والقلم تكتبوا ارقام التليفون علشان خاطر نشوف البلاد عايزه ايه. طبعا الاستاذ احمد اتفضل مشكورا، هيفتح مكتب هنا للحرب. اللي مش طايق يجي المكتب هنا، وان جيتوا يوم ولقيتوا المكتب مقفول عرفوني اغير. احنا مش بنهزر، احنا بنهزر مع بعض كل الوقت، لكن على مصلحه المواطن ما فيهاش هزار. ما عنديش مصلحه، ما ذنبوش حاجه الراجل الكبير اللي جاي على عصايتنا وانا عشان يسمع كلمتين ويروح. لا، ده انا عاوزه يطلع يبقى شبهات اي حاجه. فيا استاذ احمد لو جالك حق واشتكى منك ما تزعلش، مش هشاور. يا حاجه رجاء بكلمه امانه في رقبتنا جميعا،
والله لو ضربتكم وصلت على ان انا هغير منسق المحافظه ولا هغير. انتوا عايزين اكتر من كده حاجه؟ اهم حاجه تكونوا مرضيين. ضربتكم بالارض. طبعا 0,000 الرقم 0,000 4 7 8 3 7 الرقم الاول. عد ورايا عشان لو كانت واحد مقفول. 0,000 4 7 8 3 7 0 12 0 عشان لو كانت 0 12 0 6 8 2 8 4. وطبعا الارقام الموجوده في المكتب هنا ومع الاستاذ. انا طبعا عايز اتكلم معاكم بصوت. انا شايف ان انتم ممكن حد فيكم يحب يتكلم. انا جاي اسمع لكم مش جاي اتكلم. على فكره انا فوجئت لقيت المضيفين الكرام قادرون نتحدث، ولكن انا قلت اتكلم عشان اعرفكم بنفسي. اخوكم ممدوح عبد الحكيم، رئيس الحركه الشعبيه، امين عام حزب حقوق الانسان والمواطنه، صاحب جريده اخبار مصر، نائب رئيس مجلس الاداره ونائب نقابه العاملين بالقنوات الفضائيه ومراسلي الصحف وسفير الشعب العربي دكتوراه في العلوم السياسيه. حبيت اعرفكم بنفسي من مركز هي طبعا الاستاذه اللي جايه معانا المرأة خدت ملحوظه عن الاستاذ احمد عامل عنصريه دعت كلها رجال ما دعاش ممثلين عن المرأة. فهي اقدر اقول بقى طالما هي اللي لقطت الملحوظه تكلف الاستاذه مها مع الاستاذه رجاء يجوا زيارتين يثقفوا سيدات المراه على العمل السياسي في المنطقه. شكرا لحسن استماعكم. لقد اطلت عليكم وكنت اود الاعتذار مني اليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أحبائي وإخواني أهنئكم جميعا لأننا سعدنا اليوم في هذا اللقاء، ونسأل الله عز وجل أن يكمل هذا اللقاء بالتوفيق إن شاء الله، وهذا ما يقبله الله عز وجل. والآن الكلمة للأستاذ ماجد سعد طه عضو المجلس الرئاسي فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد. اللهم لك الحمد أنت حيث أوجدتنا من العدم وفضلتنا بالإسلام على كثير من الأمم. الحمد لله الذي شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك ليس بالكفار ملحق. الحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى وبعد. أنا طبعا اسم ناجي سعد طه حسنين من برمبالي الجديدة، فلاح يا فلاح. فلاح ابن فلاح، كانت قضيتنا طول حياتنا هي الفلاح. في يوم انا نايم كده وقعدت اقرا في الجرنان فلقيت تعريف الفلاح، اتبسطت قوي. قلت الله، ده الظاهر هيبقى فيه فرج
الظاهر هيبصوا على معاناة الفلاح، الظاهر قعدت اقرا في الصفحه الاولى لما خلصتها ونقلت على الصفحه الثانيه اتصدمت، لان اكتشفت ان هم عاملين تعريف الفلاح عشان يدخلوه. مين اللي دخلوه؟ مجلس الشعب. فلقيت نفسي بكتب وبقول ايوه موافقين في اجتماعاتهم، ايوه كمان كلهم موافقين، واحنا مين مش عارفين. حذروا يا حضرات المستشارين، الراجل ده المحن الضغط المتقاعد وش الضغط يطلع مين مش عارفين. انا راح اقول لكم يطلع مين. التعبان الشقيان المنكور خيره وكمان يفضل ينقش وش الارض لما يعطل فاز بعجين عرض الامراض. عرفتوه يا حضرات المستشارين التعريف يعملوا ايه؟ والاوبئه بتنادى عليه من جمعيه وبنك جعان لده ينعم بطنه كمان، وهو بيسقي الزرع بدمه الاحمر، وبرضه يطلع زرعه اخضر وهو كمان قاعد عطشان. مصر يا امي يا روح ودمي، انت وبس تقدر همي. مهما اشوف من ظلم ولادي، مهما اشوف مكار الخير، كلمه في مصر كفايه عليا. انا راح اقول له كلمه هديه تعرفوا بيها يطلع من هو الفلاح. انت وهو معايا يا عمي، انت وهو معايا يا عمي، وانتم يا بتوع الكليه ويا اطفال خليكم معايا. يا اللي نسيت اصلك يا هدايا، ده انا اللي نزلتك من صلبي، انا اللي حرقت عليك قلبي واتعلمت وبعت هدومي لاجل ما تلبس زي البيت، لاجل ما تعجب انت الايه. حتى جاموستي الغاليه عليا بعتها لاجل تشق طريقك تمنع عليا. لما وصلت لايك يا مهندس، لما وصلت لايك يا وزير، كله هناك بروحك يعني يا واد يا كبير. نص بدم يا واد يا مهندس، زود هم يا بيه يا وزير. بنت معاكم فينا دوات واوامر ومسك الوز ملاهيك الواد بنزير، وانا اعمل لكم ايه يا مظاهر كذابه يا عوالم عربيده. ده انا اروح في التأبيده علشان ربع جنيه. وافضل اقول وارجع اقول لعند الاه الجواني، وارجع اقول يا زماني الاقي ضرايا انساني، واكتب بدمع الاسد حروف الصبر احزاني اصيل. والاصل بيقول لي تهون ما دام جات لي بشاير النصر قدامي، واقول يا فرحتي ما تطبق مصر صنعاني. امان عليك يا البلدي ما تنسى اصلها تاني، امان عليك يا البلدي ما تنزع مني شرياني، ولا تهبط بتعريف الساعه علني. ده العدل مصري وهو من ارضها جاني، وقال العدل يا ولدي بطول صبري وايماني، لاجل ما نعلف مبادئنا، لاجل ما يتشق لنا طريقنا، لاجل ما يطرد لنا بريقنا. ارجع لاسرع الفلاح التعبان الشقيان المنكور خيره كمان يفضل ينقش وش الارض لما يعطل الفاس عليه عرض الخضراء. طبعا نتكلم في قضايا العصر شويه. احنا طبعا لابسين كل حاجه، عايشين المعاناه كلها مع بعض، تعبانين، اسعار زادت، وللاسف الاسعار زادت لاننا فينا. احنا شعب للاسف الناس بتاكل بعضها، الناس يهمها انها تمتنع على حساب اخواتها، ما يهمهمش ايه اللي يحصل. انا في مره جاي من اسكندريه حوالي على تاج الجمله، تجار الجمله اللي هي تجاره الجمله، لقيت كيلو امبارح ب 2 جنيه ونص. جيت هنا في بريطانيا لقيتها ب 15 جنيه. ليه؟ ما يهموش. كيلو المانجا كان ب 7 جنيه، جيت هنا ب 20 جنيه. ليه؟ ما يهموش. المهم هو يشيل. وللاسف احنا كلنا بنشكي من الاسعار، ولان ما عندناش ثقافه. بنشكي من الاسعار ونيجي يوم السوق مثلا في سوق الجمعه نلاقي عندنا بضاعه تعدي ال 2 مليون جنيه على اخر الظهر، ما نلاقيش ولا الهوا. يعني الناس بتشتكي منين من الاسعار وبتدرس كل البضاعه. طب ما تيجي نبقى عندنا ثقافه ونقف وقت، ما تيجي نقف وقت ضد زياده الاسعار. عاوزين نقطع يوم في سوق او اسبوع او شهر اللحم، مش هنموت من الجوع. هنرجع للجلاوين والجبنه والمش، وهنرجع لعلاج السرير، وهنقعد بتاعنا طحن
البصر والله صحتنا كانت احسن من كده 1000 مرة. نبدأ نقاوم احنا الناس اللي بتتغالى وتبص دمنا. انا داخل يوم ماشي في الشارع لقيت 2 بيندهولي ولا حاجه مالي بالتريقه يعني حق الجنيه في مصر قالوا لينا. قلت له الجنيه؟ قال يا سيدي الجنيه. قلت له هو في شعب في العالم لسه بيجيب على منه؟ هو في شعب في العالم لسه بيجيب بجنيه 20 رغيف؟ خليني معايا 10 رغيف بجنيه هجيب 20 رغيف وعايش بجبنه وبسيس ومشي 10 15 يوم والله لو حط حاجه ثانيه من دول مش هبطل مطلوب. يبقى احنا اساسا عاوزين نقول نصبر على بلدنا شويه. وحنين بوجه كده للجهات المسؤوله والمختصه وللناس الاعلاميين، وهنوجه الكلام ده ان شاء الله ان لازم تتحارب الحاجات دي. ما نيجي نقول يبقى في سياسه تحديد اسعار. لما اجي اقول في سوق الجمله زي البورصه، السوق في اسكندريه هو في المنصوره هو في القاهره هو في مدينه النصر. طب ما تيجي نقول اذا كان السعر النهارده بيتحدد في الجمله ما نعمل هامش ربح يبقى هو ده سعر التجزئه، بدل ما الناس كل واحد يتزود 10 ويتزود 20 ويتزود 50 وهو اساسا بيبقى كسبان 300 و500%. فاحنا مش نسير ومش هنسيبكم واحنا معاكم واحنا ولادكم. واشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. علم العليم وعقل العاقل اختلف من ذا الذي منهما قد احرز الشرف. فالعقل قال به الرحمن قد عرف، فبان للعقل ان العلم سيده فقبل العقل راس العلم وانصرف. ايها الاحبه، استمعنا الى هذه الكلمه الطيبه الحاج ماجد سعد طه عضو المجلس الرئاسي، وسعدت بهذه الكلمه وكان لها صدى وتاثير جدا جدا في قلوبنا. اما الكلمه الان ايها الاحبه، مهندس هشام محمود منسق عام الفقهيه فليتفضل مشكورا جزاه الله عنا خير الجزاء. السلام عليكم. كل سنه وانتم طيبين جميعا. بختلف مع اخويا الكبير الدكتور ممدوح ان هو بيقول ان احنا قيادات في الحركه الشعبيه في حب مصر. لا، احنا جنود في الحركه الشعبيه في حب مصر لخدمه المواطن الغلبان. هو طبعا الدكتور ممدوح ما خلانيش حاجه ان احنا نتكلم فيها، جاب كله اتكلم مع كله. يعني اللي بنتكلم عليه دلوقتي حسن الاختيار للمجلس المحلي. احسنوا اختيار المجلس المحلي. اخترنا مجلس الشعب ما عملش حاجه للمواطن الغلبان ولا يعني. احنا عايزين واحد مننا، واحد بيقعد معانا على التقليد، مش واحد يجي يترسم على الكرسي عشان يحل لنا مشكله صرف صحي، مشكله مدرسه، مشكله تعليم، اي مشكله. لا، احنا عايزين واحد يخدم الناس الغلابه، الناس اللي بتاكل من الزباله. احنا شعب طيب قوي وغلبان قوي، وطيبتنا هي اللي بتخلينا يضحك علينا، بيضحك علينا بالكلام. يجي واحد يتنسم يقول لك ده وانا هعمل لكم واسوي لكم، وبعد ما ياخد المنصب هذا وش الدنيا. بالمناسبه يا استاذ احمد، انت كنت كلمتني عن عربيه البطايق تيجي هنا النهارده. انا كنت فعلا في مركز البطايق وتوافق على الطلب، والاسبوع ده او الاسبوع الجاي هتكون عربيه البطايق عندكم. فعشان كده بتمنى من اهلي واخواتي وحبايبي حسن الاختيار. اختاروا واحد منكم يخدم، ما تختاروش واحد يترسم على الناس الغلابه. الناس الغلابه كتير. احنا عايزين واحد مننا، واحد يحس بالمواطن.
واحد يعني هقول ايه؟ لا اله الا الله. عايزين واحد يا جماعه، اللهم صل على سيدنا محمد، يكون 24 ساعه متواجد في الشارع خدمه الناس. مش عايزين واحد ينام. وانا عن نفسي كروتي كلها اديها للاستاذ احمد، فيها ارقام تليفوناتي كلها كلام سليم. انا مش عايز انام، انا بقول لكم انا جاي لكم مش عايز انام. اي واحد عنده مشكله، عنده اي حاجه، يتصل بيا بالتليفون زي الدكتور ممدوح ما قال، وانا معاه احلها له. لو هنوصل للسيسي سوا طالما في الحق انا معاكم. وشكرا، كل سنه وانتم طيبين. فإن جمالكم لم يوصف. جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا. والله لو ماء البحار بجمعها كان المداد لوصف أحمد ما كفى. والله لو قبر النبي تفجرت أطواره للبدر ولى واختفى. يكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة المولى الكريم تشرفا. يكفيه أن البدر يوصف نوره لكن نور محمد لن يوصف. أيها الأحبة، استمعنا إلى هذه الكلمة الطيبة. باشمهندس هشام محمود جزاه الله عنا خير الجزاء، وقد قدم لنا ما نحتاجه ولن نستطيع دعاته، ولكن حضرته يقدم الخدمات ويدعونا الى ان نطالب بهذه الخدمات، فجزاه الله عنا خير الجزاء. اما الكلمه الان باشمهندس لطفي مرزوق جزاه الله عنا خير الجزاء، فليتفضل مشكورا جزاه الله عنا خير الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. كل اللي انا هقوله الفضل الاول والاخير لربنا سبحانه وتعالى والدكتور ممدوح. رقم واحد، المدرسه الاسلام الكوميديه اللي بقالها 15 او 20 سنه معموره. الاستاذ احمد مشكورا والاستاذ مصطفى والاستاذ سعد تقدموا بطلب لرئاسه مركز الكرنس بفتح باب خدمات مصدر لاهل الارض. اللي تم الحمد لله ان الطلب في نفس اللحظه اللي كتب فيها الطلب اتوافق عليه من رئيس المركز ووجهه للوحده المحليه عن الاستاذ دسوقي اللي المفروض ان يكون موجود النهارده، اعتذر عشان عنده حالات مش مشكله. الحمد لله في جوابين اتوجهوا، واحد منهم لمديريه التربيه والتعليم بالمنصوره، والحمد لله خدنا موافقه ان هي غير ملزمه او ملتزمه او ليها اي جهه سياديه او شرطه على المبنى، وتم تفريغه زي ما انتم شايفين من الاساس اللي فيه وعملوا اخلاق. اما الطلب الثاني بتاع الاصلاح الزراعي، الحمد لله فضل ونعمه من ربنا بقي من توقيع واحد فقط، وان شاء الله باذن الله في خلال اسبوع او 10 ايام هنبدا نتعامل مع المبنى كمكتب خدمي لاهل القريه. وكان من ضمن الطلبات اللي اتقدمت عربيه البطايق زي ما الباشمهندس ايهاب قال. الحمد لله كلام ثقه تمت الموافقه على ان العربيه تجيلكم لحد ان شاء الله. لما يبقى في كل الخدمات اللي موجوده في الوحده المحليه وفي المجلس، وبإرادة ربنا وبمشيئته كل شيء ان شاء الله هيبقى متناول بين ايديكم، والفضل الاول والاخير لربنا سبحانه وتعالى والدكتور ممدوح.
في تاني أحسن اتصلنا بالمهندس عادل الصياد مدير الشبكة في تأثير، وإن شاء الله بإذن الله بالاتفاق مع الطرق، لأن الإعلان بتاعت الضغط العالي يعني المحول نص الشارع إن شاء الله بإذن الله أقرب فرصة العقبة دي برضه إن شاء الله بإذن الله محدودة. أما الطريق داخلة البلد فإن شاء الله بإذن الله توقعوا خيرا بعد حصاد الغلب، لأن احنا اتكلمنا مع الطرق ومع رئاسة المجلس الفلاحين وقفوا وقالوا إن المحصول بتاعهم رديء، فالتنفيذ في آخر شهر 4 إن شاء الله في الوقت اللي هو ما بين الزرع إن شاء الله بإذن الله. وزي لحد الشارع عرضه 8 الشارع عرض 8 من اول حفله الترعه، لان احنا اتصلنا بالمهندسه وصحح مديريه الري والباشمهندس محمود مدير الري، وكان موجود معايا الاستاذ سعد والاستاذ مصطفى والاستاذ احمد ويوسف، دول منكم من اهلكم ولادكم. اللي احنا عرفناه ان الترعه اللي هي على الشمال دي ملكيه خاصه للمزارعين معموله عليهم عقوبه على حسابهم معايا، دي مالناش حق نتكلم فيها لا ملكنا ولا تبع ري ولا تبع ري. الزياده اللي الشارع اللي بيتدخل لحد عند النور اللي هو مع الزراعه اللي على اليمين مترين بالظبط داخلين لجوه الارض الزراعيه، وان شاء الله باذن الله عهد علينا كلنا ان الموضوع ده يتم اخر 4 ان شاء الله. شكرا للباشمهندس لطفي مرزوق، جزاه الله عنا خير الجزاء في هذه الكلمه. واذا كان احد من الحضور له مطلب فليتفضل على المسرح ويطلبه في الميكروفون مقابل الصوت. حتى له اي مطلب يسال اي سؤال في هذا اللقاء. ايها الاحبه اسلطوا الهدوء، والله انها كلمه طيبه قالها الشيخ احمد ابو حميد جزاه الله عنه، وبيطلب عنكم مش طلب خاص انه هو ولكنه بيطلب ذلك له، فجزاه الله عنه خير. عايزين نقول شعر وحكايات، جزاه الله عنه خير. عايزين نقول صح ابو حميد لا يتكلم لما الاغاني دي ما تعيد ماشي واحد ذاكر وركب كلمه حلوه وخلاص كل حاجه حلوه. عايز ايه يا خالد؟ بس خلاص حد عنده اسئله؟ حد عنده اسئله؟ يا عم كده يا عم ثانيه خالد، ده واحد يا خالد، ده واحد عشان الراجل اللي واقف هو اللي يقدمها كله، بس خالد تقوم تتكلم يا عم احمد. نعم سيدي. أيها الأحبة نستمع الآن إلى هذه الكلمة الطيبة ومعنا الحاج رجاء عبد المنسق عام لكرمس فليتفضل مشكورا جزاه الله عنا خير الجزاء. تفضل. أولا أنا سعيدة جدا بوجود حضوركم بعد مدة كبيرة جدا طبعا عارفين لحد ما يعرفنيش. أنا كنت ماسكة مدير مركز الشباب بتاعي، بقيتوني كده أنا قعدت والمنسق عندي كرمس ونائب رئيس اتحاد صغار الفلاحين على مستوى الجمهورية، وجريت في القضايا بتاعتكم بتاع الفلاحين مع رؤساء التهاني وعبد السميع، ورحت مصر عشان حضرتكم يجي 100 مشوار ولا 1000 مشوار، وكنت اتمنى ان المشكله اللي كنا بنجري عليها
بجد. بس احنا عاوزين طلب واحد بس، هي اسعاف. لو في حاله خطيره في البلد او حد اتصاب بحاجه هيروح ازاي؟ عشان اروح بالطريق او اطلب اسعاف عاوز قد كده فلوس، حتى هو ما معاش فلوس. انا عاوز اوديها الطوارئ مثلا، عنده ايه؟ السواق هيقول لي 300 جنيه، عاوز اسعاف. حتى انا ما معاش 300 جنيه، هي حاله تموت؟ ما ينفعش. انا عاوز اسعاف قانون البلد تخدم البلد. بقول لكم كل سنه وانتم طيبين. احنا ناس الغرقان بيتعلق شاي، ناس تقف مشروع كلام. احنا عايزين وقتكم يفعل هذا وقت طويل. عندنا محاولات بتهدد الاطفال الصغيرين مستنجدة اعضاء مجلس الشعب ولا حياه المدينات. وبعدين كان الشعب عليه اسعاف وعليه مضاعف فيها شخص نرجو مساعدتكم ان انتم يعني شدوا مؤثرين شويه وتساعدونا في شكل المحاولات وعمليه تساعد على القطاع. وجزاكم الله كثير. الآن الكلمة الطيبة معنا أسرة الآن. تفضل مشكورة، جزاه الله خير الجزاء. احنا نوصل صندوق مكافحة وعلاج الإدمان والتعاطي تابع لنادي السويس. العلاج عندنا بسرية تامة ومجانا. بنقول الناس اللي بتبص لبعضيها ولا حاجة أخرى ممكن تكونوا بتسمعوا عنها أساسا، صح؟ احنا عندنا رقم خط ساخن من خلاله تقدروا تتواصلوا معانا. صندوق مكافحة وعلاج الإدمان والتعاطي تابع لمجلس الوزراء بالعلاج بسرية تامة ومجانا. مش محتاجة منك لا اسمك ولا أي حاجة عنك ولا أي تفاصيل عن كده. كل اللي يهمني إن أنت عاوز تخدم أي شاب جنبك، ابنك، أخوك، قريبك، أيا كان وضعه، سواء توك سواء عربية، أي حاجة. إحنا بنعمل حملاتنا في جميع مراكز الشباب والتوعية والمدارس. بالنسبة للأكمنة اللي بتتعمل في الطريق علشان علاج الإدمان، تمام؟ من خلال رقمنا 16/023 اللي يقدر يكتبه 16/023 16023. من خلال الرقم ده 16/023 16/023 16/023. من خلال الخط ده تتواصل معانا. العلاج بسرية تامة ومجانا، ما بتدفعش أي حاجة. هتقولوا السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا من الدقهلية، من الشرقية، من أي محافظة كانت. أنا اللي عندي ده بيتعاطى الكسل، بودرة، غير مضار، المخدرات، أيا كان أنواعها، لحد الإقلاع عن السيجارة نفسها. قادرين إن إحنا نقلع منها. السيجارة نفسها، السيجارة الفاضية، مش اللي انتوا حاطين فيها أي حاجة أو كده، تمام؟ العلاج بسرية تامة ومجانا. حتى لو موظف بيتاخد شهادة مرضية أو كده، محدش برضه عنده حاجة، اللي بيصرف عليه صندوق تحيا مصر، تمام؟ من خلال رقمنا 16/023 قرب من ابنك واحتويه، أقرب ليك من إن صديق السوق يقرب إليك. دايما لما نكون قريبين لأولادنا، قريبين لأبنائنا من حوالينا، مفيش أي حد يقدر إن هو يقف في طريقه. من خلال رقمنا 16/023 تواصلوا معانا. هو حد يقول لك ده ناس بتضحك عليك، لا. من خلال رقمنا بنقدر نحقق حلمك انك تعدي مشوارك في الطريق السليم. ما بودكش مستشفى تترمي فيها ويقول لك باي هارد لك، لا. انا معاك لحد ما تطلع تبقى انسان طبيعي وانسان صحيح، تنفع نفسك
واهلك مش منتظرين منك انك تكون انسان رديء او انسان مش كويس او انسان سوء او يجري وراك شرطي انه يهينك او يبدل فيك او يعمل فيك اي حاجه. تمام؟ امين الشرطه اللي بيجري وراك ده انت انسان زيك زيه، ليه تخليه يهينك؟ ليه تحط نفسك في المهالك؟ من خلال رقمنا وصلوا معانا باذن الله ان شاء الله. وقال لك ما يهمنيش انت ابن مين ولا من بلد ايه ولا اصلك ولا راسلك ولا اي حاجه عنك، انا كل اللي يهمني انك تطلع عن اللي انت فيه. برجاء لاول مره ننزل بلد زي دي، تمام؟ برجاء ان احنا عايزين نلاقي الاتصالات موجوده، مش شرط تكون البلد اللي انت متواجد فيها، ممكن يكون اي مركز حواليك، اي بلد حواليك، اي نجع، اي قرى. انا ما يهمنيش حاجه غير انك تطلع عن الادمان والمخدرات. وشكرا. الو بسم الله الرحمن الرحيم. اهالي قرية الحرية، كلمة طلع عليها الاف قبل كده دوروا عليها 25 يناير 30 يونيو، قلنا بندور على الحرية، فيلا بينا كلنا نقول تحيا مصر، تحيا مصر، بلد الاصل، بلد العزة، بلد الكرامة، هي الحرية. الحرية كلمة كبيرة قوي ربنا قال لنا عليها وقال لنا لازم نكون احرار اسوياء كرام عشان نعيش في بلدنا بكرامة وبشرف وبعزة. النهارده اهالي قرية الحرية جالكم النخبة ديت ممثلة بالدكتور ممدوح عبد الحكيم، راجل اسد، راجل بطل بيحارب كل المسؤولين، لا تقول لي نائب ولا تقول لي شيخ ولا تقول لي اي حد في الدنيا. معاه اخويا هشام، راجل قاعد على الناس، راجل غلس على المسؤول، تنم على مصلحة المواطن لحد ما يجيب حق المواطن وحق بلده وحق اهله وحق ناسه. معاكم النهارده كمان الحاج ماجد، راجل من الرجال الاشراف، راجل عارف حقوق الفلاح، عارف الفلاح محتاج ايه. كلنا جايين نقول لكم النهارده احنا بايدكم عشان نقدر نعلم الاجيال الجايه دي كلها، الاجيال الجميله دي كلها اللي راح عايزين اللي جاي دول، الامامير اللي قاعدين دول كلهم، الاطفال دي اللي انا عايز اسمعهم بيقولوا تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. الحريه بلد لها معاني كبيره، بلد لها معاني تقيله، بلد لها معاني حلوه، وانشأت الحريه دي متهيألي ايام جمال عبد الناصر، صح؟ من ايام الملك فاروق، ولسه الطريق زي ما هو، ولسه ما بقاش اسعاف، ولسه ما بقاش وحده صحيه. ده ابني دوله ولا شعب ولا نواب؟ اختياراتنا كانت غلط، اخترنا غلط، قلنا نواب وفرحنا بنواب. الكفته ولا الجمبري؟ الكفته، صح؟ طيب هنفضل بقى نواب كفته على طول ولا هنترقى بقى وناخد نواب فول وطعميه زينا؟ طبعا عليك دلوقتي صباح عليكم دوله. عليكم السلام. احنا مع الدموين للطريق، الطريق ملناش طريق. عندنا ناس غلابه الاراضي راحت مني وما استلموه، قال لك نعمل ورق للارض، عملنا ورق للارض مفيش، والناس فينا ظروفها طينة طين، كل اسبوع بيجي جماعه يعملوا لنا عمل زي دول. مش هنسيبك واحنا فتحنا لك مقر عندك اهوت متعلق عليه يافطه. الفرصة جات لكم بايديكم لحد عندكم، ما
شكرا يا ألف مرحبا أيها الأحبة في هذا اللقاء الطيب. سعدنا وشرفنا في هذا اللقاء الممتع الذي كنا ننتظره من بعيد، وقد أتى اليوم وجاءنا هؤلاء الشرفاء في هذا المكان وفي هذا الموقف. أمامنا مجال نقدم فيه ما نحتاجه من مصالح ومن احتياجات، وعن طريق ونقدم له الشكر الجزيل الاستاذ لطفي البرجوق الذي اتاح لنا هذه الفرصه بوجود هذا الرجل المخلص، وهذا هو الاستاذ باشمهندس لطفي جزاه الله عنا خير الجزاء. فهذا اللقاء في هذا الموقف وكأننا كنا في انتظار هذه الكلمة. لمن؟ للإعلامي القدير الأستاذ محمود عزت ناصر، فليتفضل مشكورا جزاه الله عنا خير الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل القرية الكرام، قرية الحرية والمنصة الكريمة، أنا بقدم شكري للمنصة الكريمة وعلى مجهودهم اللي بتبذلوه علشان خاطر الشعب الضعيف اللي مش قادر يوصل صوته للمسؤولين. انتوا طول عمركم قاعدين في القرية مش قادرين تروحوا تقابلوا محافظ، مش قادرين تتحركوا على أي خدمة انتوا عايزينها، لا على إسعاف ولا على طريق ولا على بلاط. جات لكم الخدمات لحد عندكم ومدوا ايديهم ليكم ويقولوا لكم يلا بينا نسعى بطريقكم قرية الحرية ونعرفها طريق الحرية وطريق النور، واتمنى لكم ان شاء الله حياة افضل في ظل القيادات الجديدة الجميلة اللي موجودة على المنصة قدامكم، وان شاء الله الجاي افضل ومستقبل جميل وفي امل، ونتمنى لكم الخير الدائم. وشكرا لحضراتكم، وان شاء الله البرنامج هيذاع على قناة الABC، برنامج خطوط حمراء يوم الخميس القادم الساعة 10 مساء. تابعونا هتشوفوا ان شاء الله الوضع كله مباشر على الهواء. وشكرا لحضراتكم والاعلامي محمود عزت. في هذا الموقف ايها الاحبه ليس لنا الا ان نقدم الشكر وكل الشكر لهذه الكوكبه من هؤلاء المخلصين الذين اتوا الى هنا. بدايه استاذنا الدكتور ممدوح عبد الحليم جزاه الله عنا خير الجزاء، ومعنا ايضا الاستاذ ماجد سعد طه، ومعنا المهندس هشام محمود والحاجه رجاء عبده. سعدنا بهؤلاء الرموز والقياده، الاعلامي وليد علي، والاعلاميه الدكتوره جيهان محمود، والاعلاميه سما مصطفى، كما كذلك الاعلاميه مها صبري، الاستاذ ممدوح صالح، ومعنا ايضا الاستاذ السيد غنيم والسيد العميد محمد حسين جزاه الله عنا خير الجزاء، والكابتن عماد حمدي، والاعلامي محمود عزت جزاه الله. الذي استمعنا الى هذه الكلمه الطيبه من حضرتك الان، ثم الكابتن عضو اللجنه المنظمه. وبهذا اللقاء قد سعدنا وشرفنا بهذا اللقاء، وليس لنا الا ان نقدم الشكر ونقول شرفتونا وانستونا وجزاكم الله عنا. والسلام عليكم ورحمه الله. هذا البرنامج برعاية